السلام عليكم حبايبي، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا غاية. تلقاكم هذا الفيديو كامل بصحة جيدة. اعتذر للاطاله قليلا لانكم عارفين اواخر رمضان يجوا بالزربه وكل وقت فيهم ضيق وتحضيرات العيد وغيرها. نقول لكم مرحبا بكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير وصحة وعافيه. في هذا الفيديو حبايبي راح تعيشوا معنا اواخر يعني رمضان، يعني يوم قبل نهاية شهر رمضان والعيد ان شاء الله. كيفاش جوزت العيد تاعي في الغربة في تركيا تحديدا باسطنبول. نقول لكم مرحبا بكم، لاول مرة يشاهدنا وحاب ينضم لقناتنا ما عليك فقط الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل فيديو نحطوه، تنضم لعائلتنا الجميلة الطيوبه الراقية. عالم كنزة يرحب بكم، يرحب كل من يحب هذه القناة ويحب يعني فيديوهات جميلة نقية. Voilà، نقول لكم ما تنسوناش فقط بوضع اللايك، بارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير في هاد العواشر. كما شفتوا خرجت يومين قبل رمضان نوجد البنوتي بقشها تاع العيد. كنت شريت لها tenue مع صباطها وكامل، كملت لها، كان باقي لها غير الليبه والتقاشير. Voilà، وكان خاصتها اديداس باش تلبسها مع la tenue تاعها الزوجة الاولى. وريتها لكم في الفيديو اللي فات، يعني la tenue الاولى، والثانية ما وريتها لكمش، رايحين تشوفوها ان شاء الله ماشي في هذا الفيديو ولكن في الفيديو المقبل باذن الله راح نشوفوا la tenue تاعها باش ما تجيش la vidéo الطويلة. تابعونا وباش ما تروح لكمش قناتنا. ما شاء الله كانوا كاينين بزاف les choix هذا العام في القش. العام اللي فات par contre يعني كانوا الحوانيت فارغين، ما حسيتش كاع بالعيد العام اللي فات. كيما شفتوني حتى خيطت لبنتي ما شريتلهاش parce que ما لقيتلهاش حاجة شابه، وزايد الغلا هاد العام زعما ملاح، كون قاع تشريها غالية mais تستاهل، يعني تشوفيها باللي تستاهل. يلا معنا في هاد الفيديو راح ندورو شحال من محل وراح نقول لكم شحال من موديلات، ويلا معنا مرحبا بكم. Ama bunun mağaza ismi söyleme, ben ne bileyim mağazayı. هنايا جينا عند محل اخر كان يبيع même les Adidas. بنتي كان باغي لها باباها اللي تشعل الضو، parce que بنتي يعجبوها اللي يشعلوا الضو، كانت كي تشوف الناس يعني الدراري لابستهم يعجبوها. انا كنت حابت لها ال simple، درنا اللي لقيتهم يشعلوا الضو style هم كامل ما عجبنيش، عجبني ال simple. وحتى في اخر مطاف لقيت لها حاجة تشعل الضوء و même temps عجبتني، شوية غالية ولكن كما نقولوا حنايا قلت ماشي خسارة في بنتي، وما تقعد لها، وشريت لها pointure يعني كبيرة باش تقعد لها. شوفوا هاد les modèles شحال شابين، يهبلوا. قلت بنوتي بعد نشيلها عفسه كيما هكذا، تموت على ال rose، بنوتي تموت على ال rose، عطيها ال rose وخليها. جينا عند هاد المحل وحين نشوفوا واش اختاريت البنوتي. Güzel mi? Güzel. Ay hem ışıklı. Beğendin mi? Beğendim. Ay binti. Hadi yürü. Hadi yürü bakalım. Wow. Güle güle kullan. Git git bu tarafa. Tarafa yürü. Yürü. Gel bakalım. Güzel mi? Güzel. Evet, ne güzel. Gel. Gel anneciğim. Bravo. هنايا قلت والله غير ن profiter نصور لهم واش راه كاين هكا كاس بايغ، وتشوفوا même le prix شحال 450 ليرة. يعني malgré تحولوها للدينار الجزائري ولكن غادي تبان لكم غاليه. Voilà، هنا نسيبكم راح يشري لي هذيك الريشه اللي يمسحوا بها الغبره، اللي تجبد الغبره، واحد الريشه تجيب les couleurs. قلت لها طلع الفوقه وانا بقيت غير هنايا عند الباب مع كنت ب la poussette. انايا فت عند الجزار اللي هو الكصاب بالتركيه، شريت الكلوه تاع البقره مع المخ تاع البقره. وشوفوا ما شاء الله الاتراك هنايا يبيعوا كل شيء مقيم دق دق مغسول، كيما شفتوا هذيك الدواره مقطعه des morceaux. وهذه هم المشتريات اللي شريتهم لبنتي النهار اليوم، يعني كنت كملت لها كامل حويجاتها. شريت لها le tricot sport، شريت لها تقاشير باش تلبسهم على ديداس، شريت لها تقاشير noir والليبا. كما كتشوفوا هذوك التقاشير شريتهم لها simple، وانا ركبت لها الدونتيل فيهم. البنات عطوني رايكم، قولوا لي كيفاش خرجوا. Déjà كنت دايره live في قناتي الاولى اللي هي خطوات كنزه كنزه ستيبس، وخيطت معاهم هذاك الدونتيل في التقاشير parce que ما لقيت لهاش ال noir فيهم الدونتيل، لقيت لها غير ال rose وال gris وال blanc، noir كامل ما لقيت لهاش. وهنايا شريت لها هاد الكاس اللي عجبني بزاف، كنت تشرب فيه هكذا تتأنش كما قال لك. Mideyi temizledik. Yanına mide falan yapıyoruz. في هذا النهار كنت عارضة شيخي وعجوزتي، يعني النهار قبل النهار التالي تاع رمضان كنت عارضة شيخي وعجوزتي. طيب فطوري، درت فطور بسيط يعني. وقبل ما يجيو بنتي قاعدة تبكي، هوديني لل parc هوديني لل parc هوديني لل parc. قلت لها اي روحي امام طون شريتي pain خبز ونديك ال parc تلعبي، parce que اليومات اللي فاتو كان البرد النو. قلت لها مادام الدعوه راهي ناشفه يلا نديك ت profiter شويه هذيك النص ساعه قبل ما يأذن وخلاص. هذا هو فطورنا تاع يومين، قلت لكم من النهار ماشي النهار التالي تاع رمضان اللي قبله، وعرضتهم درت لهم هذا هو الفطور. درت لهم شوربه العدس اللي كنت درتها من قبل وبعثت لهم، وشيخي عجبته بزاف كي عرضته عاود درتها له. درت لهم كل الدجاجه في ال air fryer، ودرت معاها تليتلي، تليتلي ما صورتوش للاسف، اللي هو لسان الطير. Siz niye yapıyorsunuz sırtta? Siz niye yapıyorsunuz burada? Aferin, aferin. Çok yanaştırmadan çek. Beğendin mi? هذه الماشينه تاع ال maïs ما شاء الله شابه، ولكن فيها فقط كنقول حنا problème صغير، وهو دير شويه الحس. كانوا هنايا دايرين la chaîne زعما كلي بنتي راهي تبيع لهم في ال maïs وعطاوها الدراهم، قلت لها هي ولا غير فحله. عشنا هاد الاجواء بعد ما فطرنا، يعني toujours كيما هكذا تعرفوني انايا جايه بسيطه جدا وما نتصنع ما والو، يعني كيما نفوت نهارين نصوره معاكم normal. ونتمنى ان شاء الله يا ربي كل انسان يخلق فقط من حاجه صغيره يخلق جو جميل وفرحه وهكذا، يعني يفوت وقته كما قال لك واحد ما غادي يبقى عايش في الدنيا هذه. Voilà هنايا بعد ما كملنا هذاك ال maïs درت لهم la crème ودزيتهم يروحوا. صحة عيدكم حبايبي، ان شاء الله كامل تكونوا غاية وتكونوا عيدتوا بالصحة والهنا، وعيدكم مبارك ينعاد علينا وعليكم بكل حب وبكل رزق وبكل تطور والصحة ان شاء الله يا ربي. الله يرحم موتانا اللي فارقونا، والله يشفي فيه مرضانا باذن الله. Bon، كما شفتوا نضت الصباح وجدت يعني تفصيل شيخي وعجوزتي حقهم كما قال لك. وهذه الحلويات اللي درتها، الله غالب ما كنتش في ال mood كامل باش نصور معاكم الوصفات ولا، ولكن درنا في ال live على قناتي الاولى اللي هي خطوات كنزه، كنزه Steps. كنت درت معاهم الصابلي بعد ما كنت درته وكمل وعاود درته الصابلي، يعني هذاك المدور. اما الانواع الاخرى كانت يعني ما خربناش فيها، بصح الصابلي نتكل طار عاود درته ودرته معاهم. Bon، هذه هي الحلويات اللي درتها. انا نموت على الصابلي ونحب الحاجة البسيطة اللي تنتكل. قلت لكم انا toujours الحاجة اللي تكون حلوة مقلاصيه ولا ما ناكلهاش للاسف. درت مشوك، درت هذاك تاع الجلجلاني محشي بحلوه الترك بزاف بنين. في الافطار ان شاء الله غادي نشارك معكم la recette تاعو، وكانوا جربوا اخوات وعجبهم. ودرت هذا النوع الثاني تاع الصابلي كما راكم تشوفوا، ودرت هذاك المدور. Voilà، هنايا كنا ça y est، وجدت طبسيه، طبسي تاع شيخي وعجوزتي، ووجدنا رواحنا. دوك تشوفوا من بعد كيفاش واش صرا يعني. Bayram mübarek olsun. Bugün bayram ya. Selam verdim. صحة عيدكم. بالصندلة صحة عيدكم. صحة عيدكم. صحة عيدكم. بالبليغة الغز في اسطنبول تلالي، صحة عيدكم. صباح الخير حبايبي، كراكم كم تكونوا غاية. مرحبا بكم في vlog جديد. اليوم vlog عيد المبارك، عيد الفطر المبارك. تدخلوا علينا بالصحة والهنا وتفوتوا ان شاء الله يومين 3 ايام ولا 4 ايام حلوين طيبين مع العائلات وغيرها. Bon حبايبي، انا كما شفتوا غادي نروح رميت صوالحي، غادي نروح عند شيخي تماك ندوش انا وبنتي ونبدل لها ونلبس لها، انا ثاني نبدل ونلبس parce que علاش راه البرد وبغيت ندوش لها زعما الصباح، وكاع راكم عارفين دراري صغار يبولوا هكذا les couches راكم عارفين. قلت ما ندوش لهاش في الليل، دوش لها الصباح صباحة العيد. هيا لا غالب مبغيتش ندوش لها ونخرجها ونلبس لها وكاع، ما عندناش فين نروحو، انه الامطار غزيرة البرد. كنت نروح عند جدها وندوش لها، وانا تاني كنضربو هاد الدوش انا وبنتي مع شيخي عندها الشوفاج تاعه، الله chauffe-bain تاعه الله يبارك حامي غاية. وقال لك نضربها التحميمه التبريمه الله الله ونجي خارجه. Voilà، يلا معانا كيما شفتوا ديت لشيخي وعجوزتي حقهم، ويلا يلا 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 يلا. شوفوا الامطار، شوفوا الاجواء كي راهي دايرة، شوفوني انا واش راني لابسه. كما قلت لكم شيخي وعجوزتي يسكنوا غير حدايا يعني ماشي بعاد بزاف، يا ربي 5 دقائق. ايوا Bağır, duymuyor seni, bağır. Çok bağır. Bir daha. Bir daha. نسيبكم. راح صلى صلاة العيد مع باباه، ومن بعد فاتوا للدار، قطع لها هكا يعني البطاطا وقال لها قليها بيد ما نروح نجيبهم ونجي. إيبا جينا زدت كانت كاينه ديك هاد السلاطه كانت واجده، هذه كتاني كانت واجده. يعني بنتي شوفوا كيفاش دارت لهم الزيتون، الزيتون كامل فرغاتو في الطاوسي تقولنا تاعي. تعرفوا بلي الاتراك يديروا القهوة الصباح، ياكلوا غاية الغايات و même غذائهم صحي. يعني normalement ناكلو كيما هكذا الصباح، ياكلوا زوج خطرات في النهار. الاتراك ياكلوا قهوة وياكلوا يتعشاو في الليل ويتعشاو بكري. فاهمة، عندهم 5:30 6:30 تلقاي الناس déjà ça y est راهي تحط في المغارف في الطبسي وفي الطوابل، راكم عارفين. Voilà، فطرت انا وبنوتي، غسلت الماعين وطحنا KO انا شيخي عجوزتي، رقدنا رقده عالمي. ديت بنتي غلقت على روحي في ال chambre ورقدنا. نط حتى ل7:30. كنت جايبه معايا دجاجه من الدار، كنت خادمتها ودرتها في congélateur، كل شيء ب les épices تاعها بكل شيء طيبتها. Söyle dede ne yaptı? Konuşma konuşma. Önce öp babaanneyi öp. Öp, öp babaanneyi. Ha? Elini de öp. Elini de öp. Al paranı. Göster paranı. Kim verdi? Göster kamera. Ha, Ha, telefon. gel şimdi beni öp. Aha, Dede şimdi öp. dede öp. Ah, Elini öp dede. Elimi de öp. Dedenin elini öp. Öp. Ha, al bakalım Al. hediyeni. Wow! Oo, bravo. Al bakalım Koy hediyeni. bebek. Bayram hediye. Hediyesine bakın. Oo, göster oraya. Bravo. Göster Göster hediyeni. kameraya. Bayram Tamam. hediye yaptı. Açalım mı? Wow. Hem de pembe. Aa, bu pembe. Oo. Ama bu da bu pembe. Aha. Orada Orada orada. Orada orada. Orada. Oyna beraber. Ayakkabısı da çok güzelmiş kuzum ya. Hadi oyna. Sen de oyna. Sen beraber oynayın. Beraber oynayın. Hadi oyna. Sen de böyle geç Bu oyna. tarafa beraber. geç. Dedenin tarafına git. Buraya. Oha. Burada oyna burada. Hadi. Bu kızın ayakkabıları. Bayram mübarek olsun. La bu da. Bayram mübarek olsun. Nice senelere. Allah daha bayram versin ha. Kazandı. Anne seçecek. Bayram mübarek olsun. Ada. Şimdi otur. Bayram mübarek Şimdi olsun. gel ke Bak Meysen. herkese para var, bana yok. Baba, Baba yok. Baba diyor Benim mi? anneye gidiyor. Al senin olsun. Ha, o benim, o senin. Hadi Oh, çantada çok koy. parası oldu bunun. Baba, Ha, Ya. çantada koy. Baba daha öp, baba veriyor para. babaya da Sen ver. bana para ver. Baba elini Sen bana öp. bayram parası ver. Baba elini öp. على بالي بلي سمنت، على بالي بلي سمنت. مور العيد ان شاء الله كيما قال لك ريجيم صارم والرياضه. كيما شفتوا ما كوافيت ما ماكييت ما لبست ما والو، parce que راني غير عند عجوزتي. كنت نروح في الليل نكوافي شعري، وغدوه من داك النهار الثاني نلبس لكم ونزوق لكم وندير معكم فيديو. راح تشوفوني في تكمله la vidéo. راكم تشوفوني بالك راني نهضر هكذا في التسجيل الصوتي parce que راني دايرة masque وال masque نشف، وانا راني قاعدة ندير لكم في التسجيل الصوتي بيد ما بنتي ما راهيش هنايا، راهي عند جدها نبروفيتي. Söyle dede hadi gel oynayalım. Dede hadi oynayalım. Sen ben de mi oynayacağım? Sen beni oyuna davet edeceksin. Git oradan Aysen, orada gidelim. Gitme ama. Bak baban nasıl? Baban nasıl bak. Hadi. Sen aynı biri gibi bunu aynı gibi yapın. Böyle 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 böyle. Voilà، هنا كنت طيبت العشاء، درت هاد المقطعة هادي اللي تجي كيما تجي صغيرة، سموها ال erişte، يقول لهم ال erişte. كانت عجوزتي وبنوتي جيعانين، عطيت لهم زعما ذاقوا هكا كلاو. بنتي تعشات كلي وعجوزتي كلات parce que مقبل هي رايحة جاية عليا في الكوزينه، شاكي ديري وتشم تبغي هي ماكلتي حقيقه. هيا كنت نعطيها زعما تشد تصبر روحها شوية parce que كنا نستناو نسيبكم يجي حتى ل 11 تاع الليل ونتعشاو مع بعضنا. هنايا كنت جبت هذيك الدجاجة حليتها بهذه الطريقة بعد ما كانت مكونجليه، خليتها décongelée وحليتها بهذه الطريقة ودرت معاها هكا بطاطا والكروطه ودخلتهم في ال four طابو ما شاء الله. عشاء بسيط خفيف ظريف، غني ثانيك بالفيتامينات. تعشينا ونضنا كما قال لك، تسرحنا كل واحد حكم بلاصة. ومن بعد بانت لي ندير لهم شوية maïs، درت لهم شوية maïs كيما هكذا، درتها عادي في القدرة عادي، شوية زيت وتقيسي ال maïs تاعك كلشي بارد في بارد، وتبلي عليه وتخليه كما نقولوا حنايا يطردك في غردو مع نار هادية مهيله. Voilà. Amca duymaz. Kapattım. Tamam getir koyalım. Evet, onu burada koyacağım. Burada kalsın, sen buraya gelince oyna. Voilà حبايبي، هذه هي طلبنا تاع العيد. بغيت نعيد بحاجة زعما هكذاك تكون شوية هميه، داري غير بزاف بال simple. قلت هاد الخطرة نعيد بحاجة تكون classe، تكون همه، تكون تعرفوا. النهار الاول شاركت معكم رحت عند عجوزتي ما لبست ما والو. النهار الثاني قلت ندير اجواء تاع العيد في داري. شوفوا بنتي راهي راقده، حبيت نوضها باش نلبس لها ونوريها معايا، mais الله غالب باش تشوفوا la tenue تاعها الثانية راهي راقده، ما حبيتش نديرونجيها. شوفوا لي le modèle شحال شباب، دوك نوري لكم كامل le modèle كيفاش داير من فوق لتحت. وصحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة من هنا ان شاء الله يا ربي. شعري درت له غير خفيف زعما ما كوافيتو ما والو، كيما كان مشمخ نشفتو ودرت له غير هكا لويتو بال lisseur غير هكذا. جميل جدا جدا جدا. اللي مهتمين نبعث لكل الدول، هادو نبيعهم ونبيع موديلات اخرى، نبعث لكل الدول، لكل الدول، فهمتوني، اللي في الخارج واللي في الدول العربية والدول الأوروبية، وسومتهم مليحة. الثمن اللي تلقاوه عندي ما تلقاوهش برا. Voilà، خدمة بزاف هايلة، خدمة يد بزاف هايلة. شوفوا اليد معمر، هذا تعمار، OK، هذا كله تعمار. Voilà، دوك نوري لكم الموديل كامل. نقول لكم من هذا المنبر صحة عيدكم، تعيدوا بالصحة والهنا والراحة. أنا في هذا الأثناء بعد هذا الفيديو راح نروح ندير live في قناتي الأولى اللي هي خطوات كنزة، كنزة ستيبس. نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، وإن شاء الله يا ربي ينعاد علينا وعليكم بكل حب وبكل رزق بإذن الله، والله يشافي مرضانا ويرحم موتانا الذين فارقونا. Voilà، هذا هو الموديل حبايبي، موديل بزاف شباب خفيف، تريحي فيه à l'aise، تشطحي فيه à l'aise، تحضري به قاعدة à l'aise، ما تحسيش روحك انك روبو يعني يمشي ولا قاعد، تتحركي به كل ارتياحيه، وزايد ما بينكش باللي سمينه parce que جاي فضفاض وما عندكش يعني la taille ولا كيما نقولوا حنايا تكوني كيما نقولوا ما تبانيش كامل فيه، تباني كيما نقولوا حنا انوثه جميلة رقي، يعني هذا سموه البدرون العاصمي الجزائري. حواجه وقلعت الماسك، راح نشاركو معكم ان شاء الله في الفيديوهات المقبلة. اول مرة نديرو عجبتني النتيجة تاعو، راح نزيد نداوم عليه ونشاركو معكم باذن الله. بعد ما كنت درت live مع احبابي وعيطت عليهم في قناتي الاولى اللي هي خطوات كنزه، كنزه ستيبس. قناة الأولى خطوات كنزة، كنزة ستبت، خصيصا فقط للبث المباشر. أما قناتي الثانية اللي هي عالم كنزة اللي راكم تشاهدوا فيها الآن خصيصا للفيديوهات والفلوقات. رحت عند هنايا باش نعيد على خالة الزوج الكريم، يعني خت عجوزتي اللي عايشه يعني وين كاينه موت عجوزتي عايشه مع خوتها، راكم عارفين. Voilà، هنايا درت لنا هاد المقارونه والاكلات الجميلة البسيطه، تعشينا مع بعضنا، وراح نشارك معكم في الفيديو القادم باذن الله la tenue الثانية تاع بنوتي واش لبست وتاعي تانيك. الى هنا تنتهي la vidéo تاعنا تاع اليوم. نقول لكم باش ما تجيش la vidéo تاعنا نخلوها الفيديو القادم. نحبكم، نموت عليكم، والى اللقاء، مع الف سلامه.